اقتباسات التحفيز لروندا روزي. سنعرف أولا من هي روندا روزي. اسمها روندا جان روزي، من مواليد 1 فبراير من عام 1987 في كاليفورنيا في الولايات المتحدة، وهي مقاتلة وبطلة رياضية في الجودو ومصارعة المحترفين، وتشارك في اتحادي WWE والUFC، وأخيرا ممثلة في أشهر أفلام الأكشن في هوليوود مثل The Expendables وFast and Furious. وتصنف روندا روزي من أشرس النساء في عالم المصارعة والجودو، ولن تعرف معنى ذلك حتى تشاهدها بنفسك وهي تقاتل داخل حلبة المصارعة أو قفص الجودو. وتعد روندا روزي واحدة من أفضل المقاتلين وأكثرهم شعبية في العالم كله. أهم الاقتباسات التحفيزية لروندا روزي: للاستمرار في دفع الخوف وحب عملية النجاح. إذا كان الأمر سهلا فسيقوم الجميع بذلك. الحياة قتال، من اللحظة التي تأخذ فيها أنفاسك الأولى للحظة التي تخرج فيها زفيرك الأخير. عليك أن تقاتل، لأنه لا يمكنك الاعتماد على أي شخص آخر يقاتل من أجلك. عليك أن تقاتل من أجل الأشخاص الذين لا يستطيعون القتال من أجل أنفسهم للحصول على أي شيء ذو قيمة حقيقية. عليك أن تقاتل من أجلهم. الكل يريد الفوز، ولكن لكي تنجح حقا، سواء كان ذلك في رياضة أو في وظيفة أو في حياتك، عليك أن تكون على استعداد تام للقيام بالعمل الجاد والتغلب على التحديات وتقديم التضحيات اللازمة لتكون الأفضل فيما تفعله. لكي تكون الأفضل، عليك أن تتحدى نفسك باستمرار وترفع مستوى نفسك وتدفع حدود ما يمكنك فعله. لا تقف مكتوف الأيدي، تقدم للأمام. لقد رأيت فائدة إيجابية من كل شيء سلبي حدث في حياتي، بما في ذلك كل إصابة تعرضت لها. نوع الأمل الذي أتحدث عنه هو الإيمان بأن شيئا جيدا سيأتي، أن كل ما تمر به وكل ما مررت به يستحق الصعوبات والإحباطات. نوع الأمل الذي أتحدث عنه هو اعتقاد عميق بإمكانية تغيير العالم وبأن المستحيل ممكن. إذا كنت لا تستطيع أن تحلم بأحلام كبيرة سخيفة، فما الفائدة من الحلم على الإطلاق؟ بمجرد أن تمنحهم القدرة على إخبارك بأنك رائع، فإنك تمنحهم أيضا القوة لإخبارك بأنك لا تستحق هذه الروعة. بمجرد أن تبدأ في الاهتمام بآراء الناس عنك، فإنك تتخلى عن السيطرة. كان أحد أعظم أيام حياتي عندما أدركت أن موافقة الآخرين وسعادتي لا يرتبطان. عندما تنغمس أنت وكل من حولك في عالم صغير واحد، فمن السهل أن تخطئ في فهم العالم الحقيقي بأسره. لكن بمجرد الانفصال عن هذا العالم الصغير الخاص بك، تدرك أنه لا يوجد أحد خارج دائرتك الصغيرة يهتم بالأشياء الغبية التي كانت في قلب عالمك الصغير. عندما تفهم ذلك، تكتشف أن هناك عالما أكبر وأفضل بكثير. الرياضيون الذين يتعاطون المنشطات لا يؤمنون بأنفسهم. قال عظيم الملاكمة مايك تايسون: المقاتل السعيد هو مقاتل خطير. أعتقد أنه على حق. الصبر النشط يستغرق وقتا لإعداد شيء ما بشكل صحيح. لا تركز على ما لا يمكنك فعله، ركز على ما تستطيع. يحب الناس فكرة الفوز بميدالية أولمبية أو لقب عالمي، لكن ما يدركه القليل من الناس هو أن كل ثانية تقريبا تسبق الفوز الفعلي تكون غير مريحة ومؤلمة ومرهقة بشكل مستحيل جسديا وعقليا. يركز معظم الناس على الشيء الخطأ، يركزون على النتيجة وليس العملية. العملية هي التضحية، إنها كل الأجزاء الصعبة: العرق والألم والدموع والخسائر. أنت تقدم التضحيات على أي حال. أنت تتعلم الاستمتاع بها. كنت أقول طوال الوقت: تغيير الأشياء ليس بهذه السهولة، لكنها بنفس سهولة اتخاذ قراراتك.
يمكنك دائما اتخاذ قرار، فإذا لم ينجح هذا القرار يمكنك اتخاذ قرار آخر.